السلام عليكم خوتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc اليوم ان شاء الله غادي نعرفوا واحد الحاجة جديدة في الدرس ديالنا اللي هي ثابتة الزمن، constante de temps. اذا هاد ثابتة الزمن كاين جوج ديال الطرق باش انني نجبدها. يا غادي يعطيك نهار الامتحان او هذاك ال prof غادي يعطيك تجبدها ليا نتايا مبيانيا، يا غادي تجبدها ليا حسابيا. Donc نبداو باش كيعطيك تجبدها ليه حسابيا. Donc الرمز ديالها او ثابتة الزمن هي tau هكايا. Donc tau شنو كتساوي ليا؟ كتساوي لي هي R C، ياك. Donc الوحدة ديالها en seconde. Donc tau دائما خصك نتايا تجبدها ليا بال seconde، ياك. Donc في حاله ما عطاها ليكش بال seconde او خرجت لي انا مثلا بال milliseconde وبغيت نحول ال seconde، donc شحال خصني نضرب؟ Donc من ال milliseconde باش نحول انايا واحد seconde كنضرب في 10 أس ناقص 3. Donc هذه هي اول حاله انك تجبد ليا tau حسابيا. ثاني حاجة انه يقول لك جبد لي هاد tau مبياني اللي غادي نعرفوا بلا شوية كيفاش غادي نجبدوها، ويقول لك جبد لي سيدي يا R، يقول لك جبد لي C، ياك. Donc دابا لا قال لي او تطلب مني انني نجبد لي انا هاد ال résistance R، ياك. Alors غنبدا من هاد القاعدة هادي ونجبد R. Alors R اللي هو واحد ال résistance، donc شحال غادي يساوي لي؟ تساوي لي هي واحد tau sur واحد C. Donc شنو هي الوحدة ديال ال résistance؟ هي ال ohm. Donc هادي ohm، عقل على هادي. Donc هادي هي اول حاله. Donc ثاني حاله هو انه يقول لك جبد لي la capacité اللي هي C، الكثافة. Donc C شنو غادي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا كذلك هي واحد tau sur واحد ال résistance. Donc هادي en faraday. بعض المرات كيعطيك او كتخرج ليا انايا مثلا بال شنو نقولوا له، كتخرج ليا بال micro faraday. Donc واحد micro faraday، واحد micro faraday شحال كيساوي ليا من faraday؟ Donc باش نتحول انايا الفاراداي شنو خصني نضرب؟ خصني نضرب في 10 أس ناقص 6. بغيت ننتقل من ال faraday لل micro faraday شحال كنضرب؟ في 10 أس 6. Donc بلاصة هاد ال moins هادي تولي ليا plus. Donc دابا ندوزو كيفاش نجبدوها حنايا مبيانيا. Donc رسم ال courbe باش نوريكم ال méthode كيفاش نجبدو tau. Donc اول حاجة خصك تكون عارف هو انه المبيان كيكون عندي توتر ديال المكثف، ياك، en fonction de t بدلالة الزمن. Donc عندي التوتر الوحدة ديالو en volt، وعندي t قلنا يا تجبدها لي نتايا بال milliseconde يا تجبدها لي بال seconde. Donc حنايا خدامين دائما بال seconde. Donc الحوايج اللي كيهموني انايا هما هادشي هذا اللي عندي الوسط، donc اللي عاد نطراسيه دابا. Donc اش كتلاحظ معايا دابا في هذا الشكل هذا اللي رسمت لك انايا؟ Donc ها هو غادي طالع غادي طالع غادي طالع غادي طالع. Donc وصلوا لواحد المرحلة اش بان لك ولا غادي خط واحد. Donc شنو عندي؟ عندي جوج ديال الاجزاء، donc واحد الجزء الاولاني وواحد الجزء الثاني، donc كل واحد عنده اسم. Donc دابا اش كتلاحظ معايا؟ انه جيت في هذا ال courbe هذا اللي عندي انا هنايا مطراسي، ومن بدا عندي هاد المنحى استقر، شديت هذيك ال point ودرت لها اسقاط على من على t، ودرت لها اسقاط على من على واحد التوتر اللي هو uC، ياك. Donc اش كتلاحظ معايا؟ انه عندي هذا الجزء وعندي هذا الجزء. Donc هذا الجزء هذا عنده واحد الاسم اللي كيتسمى واحد النظام دائم. Donc علاش نظام دائم؟ حيت هنايا صافي ال courbe استقر ليا، donc صافي ما بقى لا طلع ما بقى لا هبط، بقى غادي ليا في خط مستقيم، ياك. اما هنايا اش كيبان لك؟ انه غادي طالع. Donc هاد المرحلة هادي شنو كتسمى؟ كتسمى واحد النظام او واحد المرحلة انتقالية. Donc واحد النظام اللي هو نظام انتقالي. Donc دابا هاد ال point هادي اللي طراسيت انايا هنا شنو كتسمى؟ هادي كتسمى واحد E، ياك، وهادي كتسمى واحد delta t اللي كتساوي ليا واحد x tau. Donc x راه قد يكون واحد، قد يكون جوج، قد يكون ثلاثة، قد يكون ربعة، ما عليناش. Donc دابا حنا غير كنشرحو. Donc دابا. باش يعطيني انايا هاد ال courbe هذا ويقول لي جبد ليا طا مبيانيا. donc شنو خصني ندير؟ انجي لهنايا. donc ملي كيبدا ليا من الصفر، انجي لهنايا وغندير واحد المماس، نطلعو direct الفوق بحال هكا. donc اش كيبان لك؟ انه حصلت على واحد ال point عندي هنايا. donc فين كان عندي انايا هذا النظام الدائم، درت ليه واحد الاسقاط على التوتر اللي هو UC، عطاني واحد الخط ياك، ها هو مستقيم اللي هو بال rose. وجيت درت واحد المستقيم او درت واحد المماس ياك، كيبدا ليا من ال zéro وطالع الفوق، حصلت على واحد ال point. donc هاد ال point هادي باش غادي ندير ليها الاسقاط، فين غادي نوصل؟ غادي نوصل لواحد النقطة. donc هذيك النقطة دابا ندير ليها اسقاط على الزمن، غادي نحصل على واحد ال point هنايا. donc هادي مالها؟ هادي هي. بعض المرات كيكون عندي انا واحد المولد ياك، ثاني كاين واحد ثاني méthode اخرى، كيكون عندي واحد المولد. donc هذاك المولد كيعطيني واحد ال énergie ياك، المولد هو عنده واحد التوتر اللي هو واحد ياك. donc دابا حنا شنو عارفين؟ عارفين انه واحد UC. donc شنو كتساوي؟ كتساوي هي E عامل لواحد moins ال expo ديال moins t sur واحد temps ياك. alors si ان هاد t في اللحظة، قلنا ان t نرجعها كتساوي ليا، او في اللحظة t égale à temps. donc في اللحظة t égale à temps شنو غادي يولي عندي؟ التوتر UC. donc غتولي عندي واحد UC de t كتساوي ليا هي واحد E عامل لي واحد moins ال expo. donc عندي tau sur temps شحال هي؟ راه هي واحد. donc شنو غيبقى عندي الفوق؟ غيبقى عندي moins واحد. alors on ان ال expo ديال moins un شحال كيساوي؟ الا مشينا درناها في ماكينة الحساب غادي تخرج لي هي 0.37. donc باش نجي نعوضها هنايا عندي واحد moins 0.37. donc UC de t شحال كتساوي ليا؟ هي واحد E ياك مضروبة في 0.63. donc هاد E هادي راه كتكون عندي انايا في المعطيات، هاد E هادي كتكون عندي انا في المعطيات كيعطيها ليا صافي. كنجي direct كنعوض هاد E هادي بشحال كتساوي، كنضربها في 0.63 وكنجي كنطراسيها انايا في المبيان ديالي. donc لا كانت عندي انايا هنايا، E ياك. donc هنايا في هاد ال point هادي شحال غادي تكون عندي؟ donc هنا راه غادي تكون عندي 0.63 E. donc صافي كنجي هاد ال point هنايا طق طق كنطراسيها في هذاك او كندير لها اسقاط على هاد ال courbe اللي عندي، وكنسقطها على الزمن باش كنحصل على هاد ال tau هادي اللي كنقلب عليها. اذا هذه هي ال méthode كيفاش نجبدو حنايا واحد ثابتة الزمن حسابيا ومبيانيا، وشنو خصني نكون عارف عليها. donc هادشي هذا اللي خصك تكون عارف حاليا. donc نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هادشي هذا. donc الا فهمتي واستفدتي ما تنساش انك تبارطاجي القناة مع الاصدقاء ديالك باش كلشي يستافد.